خليكم معايا ثانية واحدة، اقفل الشباك عشان الدوشة واسجل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم النهارده في درس جديد على قناة يوسف تي. في درس النهارده ان شاء الله هنشوف ازاي نلون رسمة ديبر من كرتون جرافيتي فولز بالفوتوشوب. كل اللي عليك تعمله هو صلي على النبي وتابع معايا الدرس. قبل ما نبدأ الدرس هو رد على سؤال بتاع ايه اسم البرنامج المستخدم. اسم البرنامج المستخدم فوتوشوب اي اصدار. تمام. الرسمة ديت انا رسمتها في التحدي بتاع الانكتوبر. اللي ما يعرفوش هو تحدي لمداومة الرسم لمدة شهر، ان انت ترسم رسمة كل يوم. وبيبقى حاطط لك كده كلمات مساعدة في كل يوم. فالكلمة بتاعت اليوم ده كانت كلمة فانسي، او يعني حاجة كده شيك، حاجة غنية أنيقة. فما لقيتش احسن من ديبر بالبدلة. لو بتسأل هتلاقي تصاميمي فين ورسوماتي وبنزلها فين، الحاجات دي كلها موجودة على انستجرام ان شاء الله @يوسف تي، وكمان اللينك تحت في الديسكريبشن. ولو عندك اي سؤال يا ريت تكتبه تحت في الكومنتات. سؤال للناس اللي شافت الكرتون ده، مين اكتر شخصية بتحبها في الكرتون ده؟ عايز اعرف بصراحة. اكتب لي تحت في الكومنتات اسيبك مع الدرس.
وبكده تبقى حلقة النهاردة خلصت. اتمنى تكون عجبتكم يا رب. لو عايز تشوف تصميماتي كلها بتنزل فين هتلاقيها تحت في الديسكريبشن على الانستجرام. لينك الانستجرام تحت في الديسكريبشن @يوسف ده اللي بينزل عليه كل التصميمات والرسومات، ولو عايز تتابعني عليه يعني. اشوفكم على خير ان شاء الله في الدرس الجاي. كان معكم محمد من قناه يوسف. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم.